السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وتكونوا غاية وانتم تفرجوا في هذا الفيديو. ان شاء الله هذه الجولة تاع اليوم بزاف من الاخوات معنا في القناة، سواء اللي غادي يتزوجوا ولا اللي راها تجهز، نقول لكم هذه الجولة غادي تفرحكم بالبزاف. واللي راها جديدة معنا في القناة ولا اول مرة راها تشوف قناتي، نقول لكم ما تنسيش تضغطي على زر الاشتراك وفعلي زر الجرس توصلك اي جديد نحطه، وخلي لي تعليق بلي راكي جديدة معنا باش نرحب بحبيبتي. وتاني تحية كبيرة لكاع اخواتي بنات بلادي امهاتي كاع اللي راهم يتفرجوني، نقول لكم ربي يحفظكم ان شاء الله من داخل ومن خارج الوطن، بلا ما ننسوا الجالية الجزائرية اللي راهم في الخارج، ربي يحفظكم ان شاء الله. وما تنسونيش بال j'aime وال commentaire وال partage. في اول تعليق مثبت تلقوا الرابط تاع الانستغرام وتيك توك تاعي، اللي عندها انستغرام ولا تيك توك نقول لك اشتركي فيهم حبيبتي. راكو تشوفوا رانا في مدينة جديدة ولاية وهران، ها ولا en face لينا هنايا ال marché تاع الحوت. شوفوا كي تشوفوا هذا القوس toujours عرفوا بلي راني en face ال marché تاع الحوت. هذا الطريق اللي يقولوا لها طريق مهم، فيها طوبل تاع الصبابات، فيها رانا هنايا عند احذية بوجمعه. راني ديتكم عند محل احذية بوجمعه، ها ولا الفيسبوك تاعك كتبوا غير احذية بوجمعه بالعربية يخرج لكم. ماما اخويا شحال راهم؟ واه شحال راهم خويا من الشناقل؟ كاع 80؟ هادو 90 هنايا. كيما هادو هكا خويا تاع البحر؟ هادو تاع البحر راهم 60 mille. هادو تاع les strass؟ هادو راهم 80,000. والموديل هكا تاع Hermès هذا 120 mille. و les sandales خويا هنا شحال؟ 70 80. les sandales هنايا راهم 80، هادو 150. هما les Adidas تاع الشاشره. حتى هادو شاشره ولا شاشره وشيره في هاد الموديل؟ شاشره. وهكا نتا الشيرات هادو راهم 190. كيما الاخت خديجة اللي كانت قالت لي على les هكا les sandales تاع الصغار، هما لا les modèles جدد. même هادو خويا هكا 190 هكا تاع الصغار ثاني 190. هما لا فيهم 20 فيهم 19. même شغل الصغار كيبداو يتمشوا مليح لهم هذا الموديل. انا même ولدي دوك ندير لهم هذا الموديل عجبني. même خويا هادو تاع les strass 190 150. عندكم ثاني هاد les modèles هما لا 150. هما لا في les couleurs. وهادو هما لا كيما هاد الموديل. وال Hermès خويا هكا وهاد ال sabot هادو هنايا 130 هذه 200. هادو 200 عندكم هاد الموديل هنايا تاع Hermès راه 130. كاين ثاني هاد الموديل. وهادو والموديل هكا اخي هكا soirée les sandales هذه 250 250. 200. هادو 200. هذه 240. وهكا خويا تاع الخرجه 240. 240. وهادو 200,000. هما هادو 240 هادو 200,000. ولا كيما les modèles تاع les sandales كاع prix واحد. هادوك اللي راهم الفوقه هادو 250، هذا يدير 290. هادو 250. عندكم هاد الموديل ها ولا راه 290. والموديل هكا هذا تاع البابيون هذا 220 mille، ها voilà. هاد les sandales هكا هذا كيدير 190. هادو 190. هذا 190. هاد ثاني 190. وكيما هاد الموديل هذاك 200. 200. وهذا ثاني راه هاد الخطرة tendance 250، 240. وال sabot خويا هنايا هذا 180، هذا 230، هذاك 100. هذا 170. عندكم ثاني هنايا هاد les modèles نتاع les sandales، كاين تاع 200، كاين تاع 190، كاين تاع 250. ولا موديل هذا خويا، والموديل هذا هذاك 200. هذا 200. و les sabots هكا هادو صواغي 250، كاع هادو 240. وكيما هاد les sandales كيما اللي شفتوهم في début تاع la vidéo. شحال هذوك 700؟ ولا الشنقله خويا هنا تاع Hermès، هادو la semelle تاعهم غليظه، هادو 130. سمعنا كاع 130. 130، هذا 130. هادو ثاني 130. من ثاني خويا 130. الاول هذاك 80. هادو 80، هادو 100 mille. هذاك 140. هذا ثاني 140. هادو هكا تاع بابيون 120. 120 mille. 130. عندكم تاني هاد الطابله راها en face لل marché تاع الحوت، تلقوها هنايا en face الحانوت تاع قاديرو lingerie، راه عنده كلشي 100,000 في الطابله. تلقوا هكا les sabots 100,000. عنده تاني les Adidas. كاين هكا هاد ال sabot لي جاي style تاع بشماق تاني 100,000. المهم اي حاجة راها في الطابله راها 100 mille. كاين تاني هاد الصبابيط هكا عندكم تاني هذه طابله تاع الزوجة، هاي لا كيما قلت لكم en face ال marché تاع الحوت. هما les modèles كاع اللي راهم عنده راهم 100,000، كلشي 100,000. كيما العرايس اللي راهم يجهزوا على بالي بلي ما تسحقوش هم sabot تدوه معاكم. ثاني les bottes ثاني هاد ال style تاع الصبابي ثاني راهم 100,000. المهم كيما قلت لكم عنده بزاف les modèles. هلا شوفوا لي هاد ال vert شباب. هيا خير بعاونك. الله يحفظ اختي. سلمك سلامة صحيت. وعندكم هاد الطابلة هنايا هايلة جاية en face هنايا لل marché نتاع الحوت، وجاية هنايا عند الحانوت وين يبيعوا الكرن والعصبان. عندكم هاد ال sabot هنايا راه 140 mille، 140,000. وبال حاجة شحال هكا؟ 120. كاين هكا تاني هذا الموديل ال bas كيما هادو هكا العاليين العالي. هذا قاعد يديروا 140 130 كاين هذا ثاني شباب. واه المهم عندكم هادو كاع راهم 130 140,000. هذاك لا. واه لا هذا تاع 100 ثاني راهم كاملين. هالي هادو Hermès. وعندها ثاني هادو تاع Hermès. كان هكا ثاني 100,000. كاين هكا 130، كاين تاع 130 قال لي، وكاين تاع 140. والحاجة صابو هكا تاع نساء هذا. هذا كاين فيه الكحل واه وفيه البرونز وفيه هذا وفيه هذا ال X وكاين هاك. هادو شحال داروا الحاج؟ 130. 130. مرحبا مدام. كيما هادو الحاج هنايا هادو؟ هادو 130 mille. هادو 130. وهذاك المبلع اللي راه ليها في القنت. هذا واه هذا 100. 100,000. هذا ثاني شباب هذا. واه هذا شحال راه هكا Hermès؟ 130. oui حبيبنا. تما كيما كاين هكا في ال bas كاين هكا في هذا اللي جاي عالي ها ولا فيه les couleurs. طات. والله لا جبت الفطور. ايه اكثر قلت. وهذا هنايا 130. 130. 130. هادو 80,000 من 120,000. bon هنايا رانا عند طابله هنايا en face ال marché تاع الحوت. راها الدخلة هنايا تاع ال marché تاع الحوت وين يبيعوا الخضرة. هما لهنايا عندكم هاد الشناقل هنايا نتاع Hermès راهم 80,000. فيهم ما شاء الله بزاف les couleurs، تما presque كاع les couleurs تاع الصيف راهم عنده. هما لا كاين في هكا في ال bleu gauloise، bleu clair، فيهم في ال noir، ال orange، ال rose، فيهم هكا في le rose poudre، في ال blanc. وهادو خير شحال قلت لي؟ هادو 120 mille. عندكم ثاني 120 mille فيها في ال noir. هادي 130 تاع Hermès. كاين ثاني هذا الموديل تاع Hermès راه 130,000. ثاني هذا الموديل هنايا فيه les couleurs. وكاين هذا الموديل تاع Hermès هنايا تاع الجلد راه 100,000. تاني فيه في ال noir، عندكم تاني هكا في البيج، كاين في ال orange، وكاين تاني في ال blanc. كيما خويا هذا هكا تاع les couleurs هذا 120 mille. كيما هكا هذا خويا وتاع السبته هذا، وهكا تاع هذا croisé طالع 150 والاخر 120 mille. واه هذا 150 وهذا هكا croisé 100 mille هذا 100 mille. هذا 150. هما لا فيه هكا، وفي تاني في ال rose gold، في تاني في ال argent. وكاين في ال noir. وهاد البيرك خويا اللي فيها les strass هذه. كاين. وهذه خويا اللي فيها les strass. هذه رانا مصوردينها 100000. 100000. كنا نبيعو فيها 120. 100000. عندهم الطابلة ثاني تلقوا عنده les sandales. ال sandale خويا شحال راك داير لها هذه؟ ال prix تاعها هذه 250. واه. كاين هذا ال motif، كاين هذا. واه. وكاين هذاك السماله ماشي كيفهم 220. هذا 220. هاولا نوريكم les modèles. هذيك 130. حاجة 120 هذيك السات. وكاين هذا الموديل اللي قال لكم عليه، شوف la semelle تاعه كي تجي دايرة. عندكم هذا الموديل تاع Hermès راه 150 الف ثاني، فيه في ال noir، فيه في ال blanc beige. انا يا خويا فيديو عجبتني. والموديل خويا منه هذيك ديال رانا دايرين 120. 120 mille. 150 فيها 3 couleurs، فيها هكا، فيها هكا ال saumon. واه. فيها ال noir. فيها noir. حنا طالب دايرين لها 120. شوفوا لي هنا حبيباتي، هيا لكن نتمشوا نيشان مع ال marché تاع الحوت، طوابل تاع الصبابيط. غادي تقابلنا هنايا هذا الطريق اللي تدي الجهة تاع les épices، حنا ما ندخلوش معاها، وتلقوا واحد الطريق تدي للقايد عمر، ما تروحوش معاها. تلقوا هذا الطريق هيالا اللي تديكم لقهوة ال réglisse. كاين هذا المحل هنا في le coin اللي راه شايب صبابيط bon prix بالبزاف. صابو 180. 180 صابو. sandale 200. 180. كيما ال sabot فيه les motifs ولا غير هذا ال motif هكا؟ motif هكا، كاين تاع 3 سبات هكا. اه صح. و les pointures الكبيرة شحال عندك؟ 41. 41 مليحة. من 7 41. 47 41. كاين ثاني هكا. 150 هذا ثاني. هذا ثاني 150. تاع كاري ما يقبل ما. كاين هكا ثاني في ال doré، تلقوا ثاني هكا عنده في ال noir. 180 هذا. هذا 180. ال sandales كاع les modèles راهم 200. هاي la sandale راها 200 الف. ما جاتنيش مع الوقت. اه جا مع الوقت، شغل في وقت. ثاني عندي les pochettes شابين. Pochette شحال خويا؟ 250. Pochette 250. هالا نحل لكم حبه وشوفوها كي دايرة. جاب الصوالح. اه bracelet، لا لا، bracelet يجي مدور واه. والسلسله تاعها. صاي. Bracelet هذا انا. شحال منا؟ شحال منا؟ واه 180. كيما الصوندال تاني عنده في ال rose gold، كاين في ال doré، وعنده تاني في ال argent. عنده تاني في هذا ال motif. كاين تاني في ال noir، كيما اللي يحوسوا على ال noir. هذه هي. ها هذه في ال rose gold. اه هذه في البرونز. واه. إيه. هادوك 150. قولي معليش نصورها نوري واه صوري صوري، ما عنديش problème، صوري واه. المهم كيما قلت لكم عنده في هاد les deux motifs، كاين هاك وكاين تاني في هذا الصندال. ثاني من هكا كاين. كيما خويا هنا ال soulier هكا شحال صباط؟ هذاك 150 demi-talon. 150. demi-talon، واه. كاين هذاك الموديل، كاين deuxième modèle هذا. voilà. هذا تاني 150. واه، ثاني 150. هادو demi-talon. هما لا هادو تلقاهم عندها لداخل في الحانوت. هادو كاع 100. وعندي هكا ثاني 200. هادو؟ هادو 200. هادو 200. وهاد les modèles كيما اللي شفتوهم في الطابله، هادو تاع 200، هاد les sandales، هادو تاني les sandales تاع 200، وال sabot تاع 180. كي شغل هنا راهم باينين غاية. وال sabot هذا هنايا تاع 150 الف. وعندكم bon عندكم هاد الحانوت هنايا غادي يدير لكم تاني la livraison لكاع الولايات ان شاء الله. نعطوهم خويا numéro تاعك en cas اللي مازال، هيا ان شاء الله كي تعول. وكيما هاد ال sabot هنايا؟ هذاك ثاني 150. هذا 150 هاد الموديل. ال prix شابين. واه مليحة. المهم ان شاء الله كي يدير لكم la livraison نعاود نجي عنده ونديرو فيديو واحد اخر. وكاين تاني sabot في هذا الموديل، كيما هذا الموديل خويا تاع 150. 150. 150. ولا فيه هكا تاني فيه في ال noir. تاع ال doré كاع يتمشوا بال noir، doré، argent و bronze. واه. quatre couleurs. 50. عندكم تاني هاد les sandales هكا راهم 150. كاين هكا في الباج، هادو تاني هنا 150. كاع les couleurs تاعها. ها هما les couleurs اللي راهم فيها في الباج، فيها في ال rose poudre، في ال bleu، ال noir، ال blanc وال marron. ولا sabot خويا؟ sabot 100 هذا. ولا sabot 100. ولا صوندال خويا اللي منا؟ 150.